وهلا يعني أتذكر كنا مع بعض بمنطقة السنجار، كان مليئة بالفرح والسعادة، وكنا نجتمع يعني إذا أقل شيء يعني أسبوع، إذا ما اجتمعنا بالشهر مرتين نجتمع. كنا مع بعض سعادة، وكان يعني أتذكر حتى عرسهم، يعني كيف كنا نرقص ونروح ونيجي يعني متونسين. وهلا المنطقة كاملة متدمرة ومحروقة البيوت، والبيوت مهدمة، وما حد يقدر يفوت على المنطقة، يعني متدمرة كاملة. ال3/8 طلعنا يعني الساعة 2 وتقريبا 10 دقائق صار المعركة بيننا وبين الدواعش. لساعة 7:30 صباحا كان المعركة. 7:30 طلعنا من البيت، اتجهنا إلى الجبل. طلعنا إلى جبل سنجار. ما حسينا يعني دلينا 9 أيام بالجبل بدون أكل بدون شرب، يعني أطفال ما كان عندهم حليب، وكان يعني بآلاف بالجبل. يزيدين كان كلهم بالجبل، وكان الأطفال يموتون من الجوع، والشياب وكذا ما كان يقدرون يمشون. يعني صعب، يوم صعب. بابي مشاهر أبويا أمشتر قصدنا أمدشي بعد صلاة زمان داعش هيريشي ما كيف صلاة أمش هات زلامين ما برين قلنا ما قهون الفيدريبن هاتانا كيان فاتكارن أم الويدريمان دي ترامبي الآنين أمشي برنا جهة كيشو يكون دي قلت نقومي وبانا بازلامين وأمرنا ما زلامين قولنا ليدن. أما تلحفار دمان حطانا كيس بيجون تا إيفاري أمش ويدري دراني أمبرنا مدرسة كامل الزندة اشتوان هست سيروجا أم درانين أمبرنا حبسة بعدوش أزب زارو ما زارو كمي مرابو إكياس كريم أميريوان إيش رقابو أصبر ما باخو بشار هايفا زار بالي أزارو كمي الباوي بو اشتي شار هايفاوي أسفروتم إيكش مغرب هات أسكري ما هك يعمل باوي ما ناوي مغرب ما ها بشتوي ما هي أم دي سافروتم إيكش أردن أم كري أو جبيجا هاي فاكيم الباوي بشتي ويجي إيكم مغرب أم كري إجا فين صار منزل باوي وي مغرب زارو كن ما يعنيش ما وندا كرين يعني كرة كي مونداو دي سارة متشابرينك يدريجش بامو ونداو چار مها من نزانش بيهاتي يعني نوبري ما نزاني وتنقو تاري زارو دولاي نزارو أكشتني خوشبو يعني زيالا كيف يتفكرين يعني من زانيجي يعني ملياي ساغا يعني مش متقلق أسجي عاجز بوبوم يعني مقلق نخوشي ديتين يعني
بس قالك ديم كيشام يعني مقالك فكراوي تكرن يعني من نزاني ساغة يا مريا لا بيجا من ديم تقول تايزر عم يقول يا جالس از بيجما تسبرساكي يعني التلفزيون ويبقاري تقول مع نظام يعني إنسان قالك أو وس نظام شو طريقة يعني اشترى بينا يعني يقالك شي سري خون مزارو من لا تيشام والله يعني ما هو كاردي يعني أسقالك يعني كيف خوشهم يعني بشتي مديتي يعني بيجم تسقالك يعني جا من ناس نوهاتي ما في الدنيا يعني بشتي مكورو خديتي يعني سقالك ايش تروي وخدي أزل بعد عشو يعني مقالك عجزيش برويد كي ناس ديما بويد فاكرين يعني ديما زسرويد قريب يعني ايكي مد تريبي وندابو بوم قالك اواوي ناكر يعني مزاني او هر ديما ويترك عمد داو جانات شو هاي فكينات جانات ده هاي فانات هات يعني ما قالك اواوي ناكر ما قالك بيتراوها وكارك مفاجأة أن إجاني مقطع فيديو من ألمانيا. حدا من رفقاتي دزان لي، قال هذا واحد ولد يزيدي وهو موجود بإدلب ومعارضين الفيديو ماله. اجوا الدواعش أسرونا قتلوا أبوي وجابونا على سوريا. لما باعونا عليها شفنا هوكار، عرفنا عليها وشغلنا عليها يعني من وراهم، شغلنا عليها على طريق أخ علي. بخصوص الهوجر طلع يعني تقرير تلفزيوني قبل سنة انه هو عند عائلة ويحتفظون بها، لكن يعني كثير من الناس طلبوا منه مصاري يعني مبالغ او فلوس، طلبوا منه فلوس مشان يرجعوا الهوجر. طلبوا مني يعني مصاري مقابلها. أول مرة طلبوا منه 60 مليون، طبعا مو الشخص اللي يمه، غير جماعة طلبوا مني. قلت لهم ما أقدر أدفعها، وبعدين شغلنا عليها 7 أشهر. عمو حسين حاول كثير يعني وتعب هواية مشان يعني يطلعها يعني، لكن ما قدرنا نوصل إلا ندفع. وصلوا للدفترين ونص 25,000. اتفقنا على 25,000. لكن في عندي ناس اخ يعني راح اقول ما بدي اتذكر اسمه، ساعدني بهذا الشيء، قال لي انه ابو حسين في شخص عنده علاقه مع وزاره الخارجيه التركيه، الحكومه التركيه، ممكن اعطيه رقمه ويتواصلون مع العم الهوجر وبلكي يتدخلون بالموضوع ومشان يساعدوا بدون ما يدفع مبلغ. جاني اتصال من تركيا، قالوا لي أنت عم هوجر؟ قلت له نعم أنا عم هوجر. قال هوجر يمنا، إذا تقدر تيجي على تركيا راح نعطيك إياه. قلت لهم كيف راح أتأكد يعني هوكار عندكم، وكيف راح أتأكد غير أشوف شيء؟ قالوا لي ما لك علاقة بها، نحن حكومة التركية وما لك علاقة بها. رحت على سفارة تركيا، ختموني فيزا. قلت لهم خلاص ختمت الفيزا. قالوا لي روح على بيت إلا ما نتصل بي. أنا جيت على بيت، لا وراها بيومين اتصلوا بي، قالوا لي إذا أنت حاضر الساعة 3:30 الليل راح تمشي. قلت أوكي حاضر. طلعت على أربيل الساعة 3:30 يمكن أعتقد. طلعنا بالطيارة ورحت على تركيا. طبعا لا أعرف تركي ولا أعرف راح وين أروح، لا أعرف منو دا يستقبلني. لما وصلنا على مطار الاسطنبول شفت واقفين واسمي مكتوب على ورق قدامي واقفين. قعدنا غادي الساعة 10 قمنا من اسطنبول، طلعنا على يمكن هاتاي، ما أدري يمكن طلعنا على هاتاي. غادي هنا استقبلوني، ساعدنا بالسيارة، طلعنا على سوريا.
قالوا لي اصبر خلي يجي الوزير وراح نعطيك إياه. تقريبا 10 دقائق، بقينا أقل من 10 دقائق، إجا الوزير وكان الهوكار ماسك بيده، كان ماسك بيده. لما شاف الكاميرات غطى وجهه، ما خلى الكاميرات يشوفه. أنا رحت قدامه يعني حضنته. طبعا بقينا غادي. والله كان بصراحة يعني كان صعب حيل، يعني فراغ 5 سنين وتجيب تشوف طفل ولا عنده أب ولا عنده أم ولا تعرف عنهم شيء وتشوفه، يعني كان صعب. والله كان بس بالنسبة للهوكار كان رحلة غريبة، يعني بحياته ما شايف هذا الشيء، وجميلة. كان قدام الوقت طول الوقت كان يباوع على الشباك، على الأرض ولا على البنايات وعلى المدينات، يعني كان بالنسبة له شعور جميل جدا. كان الأهل كلهم مجتمعين قدام البيت ودا يستقبلونا استقبال جميل جدا، وكان يضحكون وبنفس الوقت يبكون، يعني كان حزن وفرح بنفس الوقت. لا هذول امك وابوك وكلهم. ها شوف هذا منو؟ شوف هذا مو عبد الله. يلا انزل. لا يلا حبيبي. شوف هذاك منو؟ هذاك خالد ده يضحك عليك. يلا شو هذا منو؟ وانت منو؟ شو هذا منو؟ هذا امك. وانت منو؟ يلا حبيبي. يلا حبيب قلبي. لا شو هذا؟ حبيبي. قربانة دلالة دلهمنا وتجي براك يا تاكوش كدراك فينا جبنا برا بسري هيدا لا ما راخد يا راخد ما تيجي ما نتكلم بقى. ليش انت ما تلبس؟ انا لابس. هذا لابس؟ ايه لابس. انا مو شرمي. انت العافية شنو؟ هي مو مثلك بشر؟ لا مو مثل بشر. زلمه غير فرق اسلام. يعني هم الامراء مو بشر؟ لا. لا شنو؟ نسوان غير الاسلام. براستي تاتي لكم يعني مرة شيبو يعني سقلك كيف خوش بوم يعني بشتي مديدي يعني دي سال موسي سال ني ما زنبو وجا امشون كنا نيفواندا وقشوان عالمي وقايبين نقنش بود نيتيو وقا بود نيتي هكا مشونا بيجا بقالي خوف ازدينا وكافرنا يعني تشتيو هانا كيف جيرا وتكرن بيجا وكاقلي خراقين. كنا بالمعسكر يعني ساعة وحدة مو كان هناك في قراءة ساعة وحدة يعني تعلم زيادة ضرب هدول مو والساعة تدريب بدني يعني سلاح وضغط وهدول الأشياء. رميت بالمسدس البارودي البكيسة يعني ما رميت عليه بس طلقة مو يعني علمونا عليه مو فك وهدول ويفور
وبارودي وهدول الأشياء يعني مو مثل الأشياء يكون صعب كتير. عدد طلابكم ايش قد؟ تقريبا 100. كلهم يزيدين؟ ايه لا مو زيادين، في يعني من هنيك وفي انجليزيين بيحكوا انجليزي. اجا في زلمه عبد الله، مو ابو عبد الله، اجا قال لي بتروح مع هالزلمه مع الوقت، بس هو كان عم يضحك علي، قال لي يوم وترجع. اجيت رحت معاه يوم، اجا قلت له راي ارجع عند اهلي، قال لي لا كنا عم نضحك عليك. يوم من الأيام هربت من البيت، صرت أدور على أمي وهدول، إجا كاشوني مع الوقت وقتلوني قتل سكر الباب حتى ما هرب. إجا قالوا ليش هربت؟ قلت له حتى أدور على أمي. قالت أمك ماتت. يعني قلت يعني هذيك المرة يعني مو أكيد ما صدقتهم، ويعني مثل يعني قلت إيه أوكي صح، يعني غشمت حالي. مرة يعني بعدني أروح على المعسكر، يعني ماشي هو بعيد يعني إجا ضحكت علي، قلت له مسكر اليوم ما في. إجا راح شاف بالسيارة وإجا دغري، إجا شافني إجا كلمتني. إجا مع الوقت بطلت أحكي، يعني كل يوم هيك ممكن نضيع بعيدي وما أقدر نطلع لبرا. يعني كل ما بضوج وممكن ما بهرب من هون أوقات، ما يعني هيك مع الوقت كمان تعودت. يعني نمرض آخر يعني نبري خدامة تجارة من قلت لي خو بنطلونه وكربايتي المدة عيد سدوش بنطلونه أول دي من قلت لي ألس برست النبي مي على جلكيته دراسة في دراشبة قلت لي قلت شرا يعني فهمت أنت تصورين دي من المدة وقعري شر يدي من مدابو نبخذ إيش بر يعني قلت أمكاد استداعش ده تشتي وسأل وداري نابو مش الفيدري عاجز يعني قلت شاف شغل هاي. بقى 5 سنين وكسر بيد الدواعش. طبعا هم أثروا عليها، غاد ياخذوا منه أطفالها، يعني من هو فرقوا عن بعض، يعني صار مدة متفرقين عن بعض. قدم فيسبوك فاكر كنا نقول هاتي فيسبوك فاكر كير بعملنا مقول بس فيسبوك فاكر مسكير بعوضهم كير بعنا قلت فيسبوك فاكر تفتشي بزوجي مقول نجزع عصبي ومزاق عريب ومقول قلنا نقول بقت عصبي تاق عليه ربع مع بعض ساعات مئينا كل بعض مع بعض خم السجارة هذا بيمس ناجو يفقد يعني أصف مقرتي كم فينا بام فيس فاكرين بس وانا چه مثال تناویدی چی؟ نفقدی مذی اصل ور بزوج من ناویس چه مویدر. وكان أنت تشتاق إلى أمك؟ لا ما اشتاق لأمي. ليه؟ نيتو تركتنا وهيك صرنا نحاول معاه، خد بس هيدا وخلاص نيتهم أصغر شيء ما يفهمون بده الأم. إجا ما ردت راحت هي وأخوها وما أخذت حدي. حكيت معاه وأنتي قلت لأمك لا تروحي؟ لا والله ما حكيت معها، تركتها براحة. ليش؟ قلت طيب شو بدي تسوي؟ حاولت أول مرة إجا لا. أول مرة شو حاولت تحكي لها؟ يعني قلت لها لا تروحي، إذا تروحي خدي خلاط وهدون وهيدا تركيني أنا وهو نقدر نفهم على بعض ونعمل نشتغل وهدون، بس هي ما تقدر يعني بدها هيك أم. إجا ما ردت علينا هو. وكان صار له 6 أشهر هون، هل تغير سلوكه؟ كيف هو الآن؟ يعني في أي حالة يمر به؟ يعني هلا صار في فرق كثير. كان أولا ما يحكي مع أي حد،
وكان ما يروح على مدرسة وما كان يطلع من البيت، وكان دائما معصبي. هلا لا، هسه المعاملة ماله كويس، يعني هو وأخواته يلعبون بالموبايل، ويروح على الروضة ويجي يطلع من البيت يروح على دكاكين يشتري له، يعني صار وضع ماله زين. كان أكل ماله ما بي نهائيا، هلا يعني في فرق بالأكل ماله. كان ما يحب يغسل، هسه يعني يتغسل، هسه يتعامل مع الكل يعني منيح، هسه طبيعي.